السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اشكا لايف. اليوم ان شاء الله غادي تكون فيديو مختلفة على دابيتود. هما نحط لكم هكا شي وصفة او شي طريقة بحال هكا تاع الغوسيت. اليوم غادي ندير معكم تعليم اللغة الفرنسية. بزاف تاع الاخوات سقسوني عليها. دونك قلت علاش لا ما نقسمهاش معكم. كنصا ان شاء الله تستافدوا. غادي نبدا معكم من الاول، يعني من الالفابي، من الحروف. يعني الحمد لله انا عارفه بان راه كاين البنات اللي ديجا عندهم لي باز، عندهم لي نوسيون، ولكن يقدر شي واحد يطيح في قناتي ما يكون لا يعرف حتى شي حاجه. دونك علاش لا يتبع معايا ان شاء الله مرحله بمرحله باش يتعلم. دونك غادي نبداو كما قلت لكم بالالفابي. خذوا شي كتاب ولا شي دفتر ولا شي حاجه اللي تكتبوا فيه لي كور. دونك نبداو ان شاء الله. دونك عندنا الالفابي. دونك غادي نبداو هنا. الالفابي كتبدا بالحرف ا. ا هذه ماجوسكول، يعني كتكون في اول فراز ما جوس كول. ensuite تقدروا تلقاوها بحال هكذا ولا بحال هكذا. هذه minuscule minuscule. هذه majuscule، هذه minuscule. دونك هذه كنبداو بها الجمله. مثلا الا بغينا نبقاو نهضروا نقولوا je me présente, je m'appelle، الحرف الاول ديما majuscule. ولا سميه تاع شي مدينه يعني كازابلانكا، ولا تاع شي بلاد فرانس، ديما هادوك ياخذوا لي ماجوسكول. ولا سميات الا كانت شي سميه مثلا الحرف الاول ديما ماجوسكول. دونك قلنا حرف ا ماجوسكول، حرف ا هكا مينيسكول، وهذه حرف ا حتى هي ما عندهاش يمكن ماجوسكول ومينيسكول. ونخليكم الا بغيتو تكتبوا باش تعرفوا. دونك ماجوسكول مينيسكول. مثلا شي كلمه فيها ا غنبداو بالماجوسكول، غناخدو شي سميه مثلا ايه. شي كلمه مينيسكول avion. وبهادي اناناس. majuscule minuscule. دونك عطيتكم لي زيكزامبل. majuscule ايا، minuscule avion. والأ اللي تقدر تلقاوها بالطريقه الاخرى بشكل مختلف اناناس. يعني ثلاثه بوسيبيليتي تاع الكتابه. غنشوف معكم حرف بحرف يا بخي نرجع نكتب لكم كلشي ان شاء الله. دونك قلنا هذا حرف الأ. ندوز لدابا الحرف ب. ب فوالا. هذا قلنا ماجوسكول. مينيسكول غادي تكتب هكذا ب. et la troisième façon possible هكذا حرف ب. مثلا bonjour. bonjour. ولا bébé. ولا banane. حرف ب bonjour bébé banane. ثالث حرف C majuscule.
minuscule كتصغروها سهلة. donc ceinture ceinture صمتة ceinture ou alors cerise cerise حب الملوك ceinture صمتة cerise حب الملوك. انا في الاول غنهضر معكم بالعربيه باش نفهمكم ونفسر لكم مزيان، ولكن من هنا لقدام ان شاء الله غنولي نهضر غير بالفرنسي، سينو ما غادي نستافدوا حتى شي حاجه. دونك بور لانستون راني نهضر بالعربيه والفرنسي راه مخلطه، اي ابري ان شاء الله on parlera uniquement en français. Quatrième lettre حرف D. حرف D دونك هذا ماجوسكول minuscule واحد شويه هكا اب فوالا حرف D بحال dentiste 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 طبيب الأسنان. dentiste شي مثل آخر بالدي une dent سنة فوالا هكذا حرف الدي dentiste dent. نورمالمون انا خاصني نولف نكتب فريمون كيف ما كنا نكتبوا فاش كنا دراري صغار، سينو غادي نتلفوا. هذه دانتيست راه تكتب هكذا يعني او ensuite ان بحال ما هوك دانتيست. هذه هي الطريقه باش نتعلموا مزيان دانتيست اي اون دون هكذا ونديرو بحال هكا انكور جوج، حيت هذه ان كتكتب هكذا غنوصلوا ليها ابري، انا نديرها هكذا. دونك تقدروا تغلطوا مع ام، ولكن ان فيها جوج و ام فيها ثلاثة، نرجعوا ليها ابري ان شاء الله. المهم بقاو على الدون لو دي دونتيست دون. حرف او او enfant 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 كيفاش كنقولوا بالعربيه طفل enfant. هذه ماجوسكول minuscule encore مازال مثلا il te faut encore des fruits مازال خصك الفواكه encore alors هنا كما شفتوا الحرف السي ولكن يتقرا ك من بعد ان شاء الله غادي نشوفوا علاش بعض الحروف كيتكتبوا في شكل وكيتنطقوا في شكل. enfant. الحرف اف ماجوسكول هكذا احسن. دونك famille M I 2 L E famille هذه كتقرا ي، من يكونوا جوج ال بحال ما هكا كتسمع ي famille عائله. شي مثل اخر دونك الحرف اف مينيسكول هكذا farine دقيق او طحين famille farine. حرف جي دونك جي garage. وفي هذه الكلمه بانت لينا جي مينيسكول ماجوسكول مينيسكول garage. هذه بلا ما نترجمها لكم راه باينه garage. ensuite حرف اش
عش ايوا سميت مثلا حياة، اي ان مينيسكول نديرو حنان. تشوفوا شي كلمة اخرى من غير السميات بحرف اش غنكتبو اي ري سون، hérisson. سميتو قنفذ، حرف اي ماجيسكول، حرف اي مينيسكول. بعد ما مرات تقدروا تلقاوه هكا اي. اي مثلا ici، ici يعني هنا ici. ولا نديرو ماجيسكول هكذا illuminé، illuminé يعني مضوي، مضوية شي بلاصة ان اندروا illuminé يعني مكان مضوي. illuminé، illuminé. عندك تمشيو تكتبوا éliminer راه كيمشيو غلط. illuminé. حرف جي بحال جانفيي، جانفيي يناير يمكن، مهم شهر واحد. ولا جودي، خميس جودي، حرف جي، جي. حرف ك كو لا، كوالا. هذا نوريه لكم حيت سان انيمال، حيوان. نوريه لكم. فوالا هذا هو الكوالا، كيكون في الشجر. ما عرفتش سميتو بالعربيه، لا عرفتو سميتو كتبوها لي في كومونتير. كوالا. هذا الحرف دونك ك ماجيسكول، مينيسكول شويه معقد. الوغ كنديرو هكذا ونجيو هنا نديرو هكذا. كاين اللي ما كيديرش هادي، يدير غير هادي هكا. نعاود معكم. نديرو encore une fois هكا هكا. راه عمرها ما انا بعدا عمرها ما كتجيني بحال ديما مختلفه. نعاود ك ك. كاينه شي وحده كتشبه الاخرى. مهم اغلبيه مبقاناش كنخدموا بهاد الحروف بحال هكا مينيسكول، كنخدموا غير بهكا. واخا تكون في وسط الكلمه انا كندير ليها هكا يعني. مهم خديتو فكره. ك. الحرف ال ماجيسكول، حرف ال ماجيسكول. دونك هنا عندنا ال ماجيسكول مثلا لارج، لارج هي عريض. لارج لارج هي عريض. اي مينيسكول تقدروا تلقاوها هكا لوان، لوان يعني بعيد. ولا تقدروا تلقاوها عاوتاني هكا لوان، لارج لوان. الحرف ام ماجيسكول، الحرف ام مينيسكول. وانا اغلبيه كنكتبها هكا ام يعني ما مون.
هنا في نفس الكلمة شفنا بين كاينة وحدة ماجيسكول وحدة مينيسكول. ماما غنديرو وحدة مينيسكول مير سي. مامان ميرسي. أمي شكرا. بلا ما تقولوا لي العفو ماشي مشكل. الحرف ان ماجيسكول، الحرف ان مينيسكول او هكذا. ان ان نون لا نون majuscule minuscule non noir كحل اسود noir majuscule minuscule n الحرف O majuscule الحرف O minuscule O O opéra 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 هذه هي الاوبرا اللي كيكونوا يغوتوا فيها يغنيو فيها هذوك الناس، ولكن راه بصح راه بحال كيغوتوا. غنحاول نلقى لكم من فيديو. دونك هنا وريتكم شنو هو الاوبرا، يعني كيغنيو بشويه يا بخي كيطلعوا في لي غراف، يعني عندهم واحد الصوت تبارك الله، عندهم واحد السفل يعني عجيب. مهم اوبرا، نتمنى تكونوا تعلمتوا شي حاجه. اوبرا باردون اوبرا ان مينيسكول غادي نكتبوا اور ولا اور ذهب اور ولا او ار ال طبيب تاع الودنين اوبرا اور او ار ال. الوغ بعد الاو غندوزو الحرف بي بي كاين ضدو بي majuscule P minuscule تقدر تكون هكذا P. مثلا بابا بابا ولا pomme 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 بابا هذه راه باينه بابا بوم تفاح بوم. الحرف Q majuscule والحرف Q minuscule هكذا. مثلا 15 15 ولا بغينا نكتبوها en minuscule normalement هكذا 15. حرف Q. الحرف R majuscule بعد مرات تقدروا تلقاو هكا، اغلبيه تلقاو هكا. دونك R majuscule R minuscule
ولكن الصراحه كنلقاو هادو جوج en plus le plus هادو. alors en R غادي نكتبو route route. نرجع نكتبها route هكذا. وبعد مرات كنلقاوها هكا R. donc récréation. récréation هي في المدرسة فاش كي ما بين شي مادة ومادة استراحة. فوالا récréation. route هي الطريق. R. الحرف S majuscule. الحرف S minuscule. Ouais, alors, pas mettre comme ça. Je vais le mettre minuscule. Comme ça. Ou comme ça. S. Alors, on va d'abord le minuscule. Sucre. Sucre. U-C-R-E. sucre. غادي نكمل بالمينيسكول باسكو شويه صعيبه في الكتابه. بحال نمشيو شويه عوجين هكا ما نديروهاش بحال مثلث تريانغل، نعوجوها شويه. سال سال مسخ. sucre سكر. سال مسخ. majuscule ça me dit. سبت samedi. سال مسخ. sucre سكر. الحرف T majuscule. الحرف T minuscule. donc يا ديروا ليه هكا ولا ديروا ليه هكا بهادي شويه صغيره هنا لتحت. هادي غنحيدوها. تي كاين اللي بعد مرات اللي كيكتبها هكا يعني راه دوخو يعني كاين بزاف تاع كيفاش كنقولوا لي ديفيرونت اكريتور، ولكن حنا غنبقاو في اللي كيبانو لينا لو بلوس هادي وهادو. تي الوغ تير تير. انا كنحاول نكتب لكم كلمه وتكون فيها ماجيسكول ومينيسكول باش تشوفوا المخ تاعكم يسجل لي ديفيرونت فاسون ديكرير. دونك تير هي الكره الارضيه لا تير، ولكن لا تير هي اوسي التراب. يعني ان فرونسي كاين بزاف تاع الكلمات اللي كلمه واحده عندها بزاف تاع سينيفيكاسيون كتعني بزاف د الحوايج. دونك تير كره ارضيه او تير تراب. ensuite tapis tapis زربيه tapis tapis. شفتوا راه نفس الشيء هادو tapis. الحرف U majuscule. الحرف U minuscule. 1 واحد واحد. إلا بغينا نكتبو وحدة كنديرو une كنزيدو E. الحرف V majuscule.
V minuscule. ولا هادي minuscule. غادي نكتبو vent. البرد. vent. minuscule. vent. Vendredi. جمعة. vendredi. vent. برد. vendredi. جمعة. الحرف W majuscule. الحرف W minuscule. ولا هكذا minuscule. شي كلمة بالحرف V ما كاينينش بزاف في اللغة الفرنسية. vagon. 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 مثلا كيفاش نفسر لكم. مهم هنا عندنا ترين هكذا، هذا هو الترين تاعنا. كاين هنا بيت الاول، بيت الثاني، بيت الثالث، ياك؟ دونك هذا بيت الاول، هذا بيت الثاني، هذا بيت الثالث. هذا مثلا بيت الثاني كيتسمى فاغون. ما عرفتش كيفاش كنقولوا بالعربيه، ماشي الصف الاول ولا الصف الثاني، هذيك راه كلاس. هنا كنهضروا على لي فاغون، يعني كتكون بحال هكا واحد لا راسق مولو واحد، راسق مولو عاوتاني واحد، واحد مر واحد مر واحد. هادوك اللي متلاصقين كيتسماو فاغون. بون ما عرفتش كيفاش نفسر لكم، نتمنى تكونوا فهمتوا. دونك في دبليو اكس ماجيسكول. هنا الاكس مينيسكول غادي نجيبو، فوالا غادي نديرو اس وحدها سي. شفتوا؟ هذه هي الاكس، اكس مينيسكول. ولا هكذا اكس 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 غادي نقول لكم xylophone. ما هو الكزيلوفون؟ غنوريكم الصورة تاع الكزيلوفون. هو انسترومون تاع لا ميوزيك. هذا هو الكزيلوفون، يعني غنكبر وحده، كتضربوا بهذوك لي بتي باتوني، هذوك العواد كتضربوا بهم وكيخرج واحد الصوت. دونك هذاك هو الكزيلوفون. انsuite عندنا الحرف على اكس واي، الحرف واي ماجيسكول والحرف واي مينوسكول، هكذا ولا هكذا صغير. شي كلمة غنكتب سمية ماشي مشكل. يوسف. يوسف. ما عرفتش وريتكم هذه في الحرف اف ولا لا في مينيسكول. المهم هذه حتى هي كتحسب اف، يعني حنا قلنا اف كاينه هذه وهذه وكاينه حتى هذه اف. يوسف. ونكملوا بالحرف زد ماجيسكول مينيسكول، كتكتب هكذا. نورمالمون حنا كيفاش كنتعلموا في التحضيري وداكشي كنتعلموا هاد الكتابه هادي، ولكن دابا كلشي زاد هكا ولا زاد هكا. زد مثلا زبغ. زبغ هذاك الزبغ هذاك ما عرفتش واش يمكن العود او هذاك اللي فيه الالوان كحل والبيض. زبغ هذا هو الزبغ. ما عرفت سميتو بالعربيه. دونك هنا ملي كملنا شفنا حرف بحرف غادي نكتب لكم جميع الحروف. دونك قلنا الحرف ا، الحرف بي، سي، دي،
F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y et Z. هذه هي l'alphabet. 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 هذه بي اش كتقرا ف، ان شاء الله نشوفوها في اون اوتر لوسون علاش كتقرا ف. الفابي. دوك هنا شفنا الحروف وشفنا الكلمات اللي تكون فيها ان اكزامبل، يعني شي كيفاش كنقولوا حنا اكزامبل، مثال شي كلمه تكون فيها الحرف باش تفهموا تبداو تولفوا بشويه بشويه على الحروف وعلى الكلمات وكيفاش ننطقوهم. غادي ان شاء الله نخدموا حرف بحرف ونشوفوا كيفاش يتنطق، الا كان دي ديفيرونس مثلا في الاول او في الاخر الكلمه او في الوسط الكلمه. مهم غنكون وصلنا لاخر فيديو. انا ريا الله كنتعلم العربيه، شوفوا الفوق. المهم نتمنى ان شاء الله هذا الكور يكون عجبكم، هذا الفيديو تكونوا استفدتوا منه ان شاء الله. اللي اول مره يشوف قناتي مرحبا به، يضغط على ابوني ويرفع الجرس ان شاء الله، ومرحبا بكم كاملين، وشكرا على لي ميساج زوينين اللي كتخليو ليا، وشكرا على الدعم تاعكم، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفه على قلوبكم، ونتمنى ان شاء الله نوصل لكم زعما هذا التعليم وتستافدوا مني باذن الله وتعلموا تتوما ان شاء الله. اللغه راها شي حاجه، القرايه راها شي حاجه، الانسان اللي ما قاريش فريمون صعيب الحال. دونك هادشي اللي كاين. ما تنساوش لايك والكومونتير، والا كان عندكم سي سوجيستيون يعني بغيتو تطرحوا عليا شي فكره ولا شي سؤال، خليو ليا في الكومونتير ان شاء الله ونخدم عليها بور لا بروشين فيديو. نقول لكم السلام عليكم، الله يعاونكم، تبارك الله عليكم، نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله.